يقوضون أكبر وأخطر مشروع على أمة الإسلام، مشروع الصفوية الكبرى لقتل كل الموحدين، ليس قتلهم مما يريدون فعله في أمة التوحيد والإسلام. والله أيها المسلمون إن في قلوبهم لحقد وحنق على الإسلام والتوحيد لو وزع على أهل الأرض لكفاهم. إن ما فعله الصهاينة من قتل المسلمين في فلسطين وتشريد لأهلها لا يأتي عشر معشار ما سيفعله الصفويون في أهل التوحيد. المؤامرة كانت أخطر مؤامرة على مر التاريخ، مؤامرة تعقد في قم ويتداولها سادة وكبراء في طهران للقضاء على أمة الإسلام وهدم الكعبة حجرا حجرا. كشف المؤامرة بعض ذيولهم الهاربين وبعض من فروا إلى لندن، فكشفوا المؤامرة الكبرى في إنشاء مملكة عظيمة اسمها البحرين الكبرى، والقضاء على الموحدين كلهم وقتل من يقتلون في الحرم، بل تزعم رواياتهم وبروتوكولات سادتهم في طهران واليوم وللأسف في بلاد العباسيين في بغداد، وكانوا يطلقونها في بعض الأحزاب تسمى المقاومة في لبنان، وكان أذنابهم في الخليج يصرحون بأننا سنقتل في الحرم لوحده 100,000 في الحرم بنفسه، وسيقتل إمام الحرم، وسنذبح من نذبح، وستسيل الدماء، وظنوا أن الساعة قد حانت. بلاد المسلمين الموحدين بدأت تدفع الأموال وتعقد المؤامرات ليحول التوحيد فيها إلى الشرك. فها هي القبور تعبد، وها هي المزارات تبنى، وها هي القوافل في ال10 سنين الماضية تغادر طائرة بعد أخرى من الكويت ومن البحرين ومن الشرقية ومن بعض البلاد طائرات كاملة كلها لعقد مزارات ودفع النذور وتحويل بلاد التوحيد إلى بلاد شرك وكفر بالله جل وعلا. أرادوها كذلك، يعيشون مثل ما عشنا. يا جماعة اللي قاعد يفكر بالكويت لازم يفكر مصلحة البلد قبل ما يفكر مصلحة نفسه، قبل ما يفكر بجيبه، قبل ما يفكر بوجاهته ومنصبه، قبل ما يفكر بحزبه، قبل ما يفكر بعائلته، قبل ما يفكر بقبيلته، قبل ما يفكر بمذهبه وطائفته. حنا صف واحد، حنا الحمد لله ما راح يضرب صفنا أحد. لو حاول من حاول من أطراف خارجية يستغلون أحداث دولية لضرب وحدتنا الوطنية، سمها وطنية، سمها إسلامية، سمها كويتية، سمها ما يهمنا حنا الإصطلاح، لكن الحمد لله وقفنا صف واحد. الغزو كان أكبر دليل، وللحين الكل يذكر. يمكن الأطفال ما عاشوا لكن شافوا اسمعوا القصص. يا جماعة بالغزو أسألكم بالله، اللي كانوا قاعدين ولا اللي طالعين، الخبزة اللي كان يتقاسمها يقول له والله أنت سني ولا شيعي، والله ما يهمهم.